السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، اموركم هانيه. انا رجعت لكم من جديد بعد غياب طويل. ايوا اخواتي، واخيرا غندير الزيتون. شحال هادي عشقته واخيرا شريته وغنديرو. ايوا كما كتشوفوا غندير المشقوق، غندير الزيتون الخضر وغنشقو كما كتشوفوا. خديت هاد الكراده هادي درت عليها بلاستيكه والزيت حجيره، يمكن ديروا الكاس او حجره، المهم باش تضربوه. المهم كضربوا دقه ولا جوج صافي، كديروه في الماء باش ما يكحلش لكم، حيت الا خليتوه ما درتوش في الماء غيكحل لكم. ما كنبقى على هذا الشكل هذا، على هذه الطريقة حتى كنكمل دوك الزويتينات اللي عندي كامل. اصلا ما خديتش بزاف، تقريبا 1 كيلو خديت صافي. وانا غاده وكندق كندق الدق زدق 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 تساليتو. واخا درت فيديو قصير ما توش مزيان. ها صافي كما كتشوفوا تبارك الله زوين وغلد على مزيناتو. غسلتو بعدا، غسلتو ملي جبتو غسلتو. راكم كضحكوا نتوما، سمعوا بناتي، انا كنمونطاجي وهما كيضحكوا. هادشي علاش عز عليا نبدا نهضر في الفيديو نيشان بلا هاد المونتاج، كيعصبني هاد المونتاج، خص يكون سكات. ايوا نتمنى الا شفتوا الفيديو ديروا partage وديروا like وتشتركوا في القناة. يعني شحال هادي الصراحة ما لحت، والله الا عكزت ثاني، عكزني التليفون كنبغي نصور كيقول لي المساحة ما كايناش، كيعكزني. هادشي علاش ما كنتش كنصور. شكرا بزاف المتتبعين الاوفياء اللي كيتبعوني ديما وكيسولوا عليا في الخاص، شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم عليا وصافي والله. ايوا المهم هنا رجعت لكم من جديد، واخا مرة غنبدا les vidéos حيت عندي مشكل ديال التليفون ما كيصورش ليا، ما كيبغيش يصور. كندير فيديو، خصني دابا ندير فيديو ما يفوتش 2 دقائق ولا 3 دقائق الا بغيت زعما نلوحو، اما ديك 8 دقائق وداكشي ما يمكنليش نصورو، كيخلينيش. هذا ما كان. ايوا المهم غنبقى على هاد الطريقة هادي حتى كنسالي كلشي. وإلا بغيتو الزيتون يصدق لكم، حيت كاين دابا اللي كيصايب الزيتون ما كيصدقش ليه، كيديروا اما في قرعه دايزه منها الزيت او في شي بطاقة ولا شي، هو لا ما كيبغيش هكاك، كيبغي تكون قرعه جديدة او لا طاسه جديدة باش يصدق معاكم صافي. هنا بعد ما كملت الزيتون ديالي كما كتشوفوا تبارك الله انا مزينته ودرتو في الماء باش ما يكحل. انا كيعجبني هكايا مفرشخ، كاين اللي كيشرط وكاين اللي كيديروا صاين هكاك، انا كيعجبني هذا التشحيت هذا وبغيت نديرو على هذه الطريقة هذه. ايوا صافي هنايا بعد ما ساليت هاد الزيتون هذا غناخد القرعة وديروها البنات بالماء ديال البير، ما ديروش بالروبيني حيت كيخسر. كنغسلو مزيان من هاد الماء. هنايا جبت القرعة اللي غندير فيها الزيتون، يعني ما دازت منها حتى حاجة نهائيا، قرعه نقية وكتسد مزيان باش ما يدخلش ليه البرد. وغنديرو في هاد القرعة هادي تقريبا ما عمرش، خاصها شوية باش تعمر. وانا حيت بغيتو نستهلكو دغيا نستعملو دغيا، غندير كل 3 ايام غنبدل ليه الماء. وانتم الا بغيتو زعما ما محتاجينوش ديك الساعة، ما تبدلوش ليه الماء دغيا صافي. غنخليه دابا غندير ليه غير الماء فقط، وغنبدل ليه كل 3 ايام غنبدل ليه الماء حتى كيطيب، عاد غندير الملحة والحامض. نتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساش اللايك والاشتراك. والسلام عليكم.